يوقف قلبك انت وياها، هي عم تسخن بدها تفض، هيك الاوتوماتيك. ايه مهاني؟ ايه تجمعي لي كل نسوان الحاره بتخليهم يجيبوا غسيلاتهم يجوا، الغساله عندي عم تشتغل 48 ساعه. يكتر خيرك الهي، هلا كل نسوان الحرم بدهم يدعوا لها. ما بدي حدا يدعي لي، بدي كل وحده منهم تجيب بايدها 50 ليره وصابون، صابون للاوتوماتيك، ها اوتوماتيك، وبالنسبه اليك تبرع مني اليك. يتقبر قلبي الهي، لك طول عمرك ظريف وعفيف ومنحبك. الك بس ولا يمك، رايحه ابعث لك كل نسوان الحاره. كتريون. عفوفتي صورني مع الغسالة الأوتوماتيك مشان ابعت الصورة للبابا. تتصوري مع المشانيق ان شاء الله.